هلا هون وصلنا على الإشارة، لازم نكبس هاي، يشتغلنا الضوء. انتظر، أنا أنتظر بس اشتغلت الإشارة هون تبع المشاة، صارت خضرا نقطع. ها صارت خضرا، صار فينا نقطع. السيارات هون واقفة، السيارات هون واقفة، بنقطع من هون وعهاي الممشى. هون طبعا خطر، ما في نقطع من هون إذا كان شغال الإشارة اللي فوق هاي. ايه هلا، أما هلا فينا نقطع. ليش؟ لأن من هون بيجي مين؟ بيجي الترام، بيمشي من هون. هاي السكة تبعه، ممنوع الدخول. ايه وهكذا من هون بنفوت على الترام. دقيقة نطالع البطاقة، طالعنا البطاقة بالوقت المناسب لأنه اجى الترام. الترام وصل. يا سلام، نلحق حالي. نمشي من هون. حط البطاقة هيك. Thank you. هلا وصل الترام، بيفتح الأبواب، تنزل العالم وتطلع العالم. نمشي بالترام وهكذا. The next station is طبعا الفيديو برعاية شحاطي. وهي أنا الشاب الكموني. Don't lean the door، يعني لا تجي على الباب. وهون كاتبين لك The teams trapped in the door south delay، ترجمتها هذه. هوليك بنكون وصلنا على محطة المترو تقريبا، بس ما مبينة. هلا وقف، بيفتح الباب ثاني جنب لأنه خربطنا الجنب الثاني. هلا بننزل بنروح بنلحق حالنا. شو زحمة، زحمة على اللحمة. Thank you. ونلحق حالنا نروح على المترو. هاي طريق المترو هيك، نطلع هذا الجسر هيك، هذاك المترو من هون. هون طبعا في طريقين للمرسى للمترو، احنا رايحين على المترو من على اليمين. هون حاط لك خبر خفشكلات حبكشت كانات، نسينا كلمة عم راحت علي، ما عدت عربي، أنا صرت عربي ماني أصلي. وهي تساعد على المشي لأن الشارع تحتنا عريض. هون الباصات، هون المترو، نمشي هكذا. هون فتنا تقريبا من جوا، صارت برتقان. هي خريطة المترو، هي إرشادات. هون بتعبي البطاقة، هون إرشادات كمان، بس بني آدم بحكي. فينا نروح من هون ومن هون، يلا بنروح من هون. Okay، بنحط هاي البطاقة هون، فتحت ترين. نروح على الدرج المتحرك لهنيك، في اسانسير، يعني بنطلع على الاسانسير. Nandito na kasi nag-aaral sila. Hindi, usually kasi, usually talaga kilala ko. Excuse. حظنا حلو لقينا المترو مفتوح وجاي عم يستنانا. حظنا حلو لقينا كمان كرسي نقعد فيه. برافو. الأبواب هاي تغلق. الأبواب بتسكر هلا. Doors closing. سكرت، خالصين الحمام. هنيك هيك، هون هيك، والعكس كمان لورا. هلا هون نحن بدنا نمشي. هاي وهكذا. The final destination of this train is Centre Point. مين فينا يعمل هيك؟ صعبة ها؟ بدها تدريب. The final destination of this train is Center Point. Centre Point. The next station is Mall of the Mall of Emirates. the Emirates.